شحال من مرة لاحظت بلي الدين مستهزأ به. مثلا فاش كتناقش مع شي حد بالمنطق وكتحاول تدخل معاه في هضره ديال شي حديث ولا شي ايه، بنادم كيقول ليك بلا ما تبدا عليا بديك قال الله قال الرسول ديالك، مع العلم انها ماشي ديالك. ولا كيقول ليك صافي وليتي مسلم، وليتي فقيه. ولينا كاع كنسمعوا بنادم كيسب الدين. علاش الاغلبية ما كيحملوش اللي يهضر معاهم بطريقة متدينه ولا تفهموا في دليل ديني، ولا فاش كتلوح شي story فيه القران الكريم ولا شي ايه ولا شي حديث كيقول صافي وليتي مسلم، على اساس قبل داك story كنتي يهودي. لهاد الدرجة بنادم مسالاش هو اصلا في هاد الحياة انه يعبد الله وينصر الدين ديالو. بكل صراحة هادشي ما بقاش كيعجب، ولينا كنشوفوا العكس، لدرجة غير كيشوفوك تبتي وبعدتي على الطريق اللي كنتي فيها ما كيبقاوش يحملوك. واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله. ما عرفش واش غير انا اللي كنشوف هادشي ولا لا، والله المستعان.